بسم الله الرحمن عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا يقولون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله
إنك على كل شيء قدير. ومأواهم جهنم وبئس المصير.
وكان من القانتين وصدقت بكلمات ربها وكتابه من القانتين وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الحمد